صباح الفل والياسمين على احلى ناس واحلى عيله وعلى اخواتي كلهم في جميع الدنيا. ازيكم عاملين ايه يا حبايبي؟ النهارده قلت بقى اما اقوم الصبح كده اصبح عليكم وعلى طيوري. صباح الفل والياسمين متعطر بالتمر حنه. ادي بقى البط بتاعي النهارده اهوت. تعالي يا بط هنا عشان اصوركم. البط بتاعي اهوت والكركر اهوت اللي هو الملط اللي مسميه كركر اهوت. البط بتاعي كبر شويه ما شاء الله ما شاء الله. صح كبر حبه اهوت. قرب الكاميرا اهوت. وعنده مفاجأة لكم بقى، الملطية التانية نيمتها على البيض بارد ونمت على البيض. اصورها لكم. وده الحمام بتاعي اهوت شايفينه. بسم الله ما شاء الله، يعني من ورا السلك مش عارفه افتحه، بس انا افتح لكم الباب تشوفوه. ادي الحمام بتاعي اهوت ما شاء الله ما شاء الله اهو. بسم الله ما شاء الله. اللي تحت نايمه على البيضه اهيت. هو مطلعش هنا والله من يومها اللي بطنت له بيضين. وعندي زغلولتين صغننين اهمت وراهم اهمت. ما شاء الله عليهم وامهم هيبقى عليهم ازاي. شوفش تعمل ازاي. اهمت الصلاة على النبي جميلة اهو ما شاء الله عليها. طبعا ما وريتكوش الحمام بتاعي من زمان، وما وريتكوش الزغاليل وكده. يا بنت انتوا اعملي لايك واشتراك بقى. هقول لكم كمان. يلا يا عسليه انتوا صباحكم قشطه. اوريكم المالت بتاع اكلوا الربه اهو. بالهم من القرب تتربى كلوها. بسم الله ما شاء الله. انا مش شايفه اصلا ان كنت انتوا شايفيني ولا لا، لان الشمس مزوقه. الصلاه على النبي اهيت نايمه في الشقه على البيض. انا رصيت لها البيض والله كسرت نصه، لان انا اول مره نايم عندي مالتي واعرف ان هي والناس قالوا لي حط فوقها الشقه. حطيتها عليها الشقه بالليل لانها ما كانتش راضيه تعشق على البيض. لقيتها مكسره الدنيا مكسره نص البيض والله شاريهولها. بس يلا بقى عادي بقى هي ونصيب. كده كده الربه كلهم الربه هيت عشان قلت اخرط لهم شوال الرجيع اهوت. بسم الله ما شاء الله. ربنا يبارك فيهم. ودي الديك الابيض اللي كنت قلت لكم عليه، كنت جايباهم ملونين وماتوا والعرسه كلتهم، ودي اللي فاض منهم ما بكبرش. عملت لهم الرجيع اهوت وعملت لهم بتاع وانتوا عاملين ايه يا حبايبي؟ كل سنه وانتوا طيبين، ويا رب كده دايما في سعاده وهنا كده يا رب. واشوفكم بسعاده كده، وقال الايام طيبه عليكم وبخير كده، وصباحكم نادي وقشطه. ما تعمل يا استاذ انت وهو بقى لايك واشتراك. يلا يا كتكوتي يلا يا عسليه. انا صورت لكم الكركره بتاعتي اهي والبطيه بتاعتي اهي. احلى صباح. عشان وعدكم قال لكم بقى ان البط كبر وحد علق له وعمل لي مش عارفه ايه. اديكم البطيه هديكوا بطاي. لو انه مش بكبر ومكرتع الزياده بلدي. الولد الصغير اللي وصل له ريش ده بياكل في بعضه ومش عارفه ليه. بسم الله ما شاء الله. شوف البط عمال ياكل في الربه ازاي. اهوت بفرجكوا يعني. معلش انا من زمان ما عملتش طبخات والله العظيم ما بفضى، بس يعني معلش انا بعمل فيديوهات بسيطة يعني على قد حالي كده. ربنا يعدلها ويفرجها بإذن الله ونعمل لكم احلى فيديوهات والله.
والله الظروف مش اكتر، يعني محدش يخيل عليا ان انا بصور مثلا فيديوهات للخضرة او بعمل حاجة زي بصور مثلا بط وكده. معلش على قدي يعني، الحمد لله على كل شيء. الحمد لله، ربنا يا رب كده يفرجها على كل مسلم يا رب، ونعمل احلى فيديوهات والله. اه انا قلت اما اصبح عليكم. احلى فيديو اهوت للبطاي. تعالي كتكوت. الكركرايه بتاعتي اهي. اهي. يلا نكش ريش. يا ولا. ايوه دي الكركرايه التانية هي. الحمام بطير كده بخليهم يصفر لهم كده. الف الف الف. في البط المولر مكرتع واكل بعضه ازاي، والله العظيم. اول مره في بط ويكون عندي طرائق بعضه بطيات وراحه. انا كنت ربيت كان يفرح. اول مره اجيب بط يكون في بعضه بنفس دي البط دي. بيقول لي يقعد كام يوم كده واتذبح. البط بتاعي اظن هيقعد سنه ذبح. مانيش عارفه في ايه بالظبط. يلا قولوا. يعني خليني. صباحكم قشطه قشطه قشطه. يلا بقى اعملوا بقى لايك واشتراك بقى واحلى تعليق لام اسامه بقى. يلا اسيبكم بقى دلوقتي بقى، واقعد اخرط لهم شويه الربه اللي كلوهم من على ايدي. ومستنيه بقى اللايكات والتعليقات والاشتراكات. يعني لايك وشير وتعليق وتعليق وجرس كده. لا الجرس بيرن والتليفون بيجري من كتر التعليقات والاشتراكات. ماشي. يلا اشوفكم بخير. لايك يا بنت انت وهي والاشتراكات. باي عسلية، مع السلامة.